السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ اليوم جيت نوصل واحد ال message لهذوك المنافقين. واه نقولها ونعاودها، الناس ديال المنافقين، كاينين شي ناس والله العظيم الا منافقين. منين كيفتح واحد شي واحد كيفتح الحانوت، اول مرة كيفتح الحانوت كيجيو عنده شي ناس لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. حق الله العظيم هذا الشيء راه كاين. انا هذاك الشيء اللي كنعيشو غادي نبقى نقولها لكم. خليونا من هذاك الشيء ديال نخبع حاجة ولا ما كاينش التخبيع. يجي عندك يبقى يهضر لك في شي واحد مول الحانوت اخر، يكون جارو ولا هذاك الشيء، يبقى يقول لك هذاك راه مول الحانوت، راه ماشي مزيان، راه سوقو خاوي، راه كيزيد عليا، راه زيد زيد وزيد زيد. اخويا الله يهديك، الله يهديك اخويا، خصك تكون تحشم شوية. الا ما عجبكش الحال، ما عجبكش هذاك مول الحانوت، خوي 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 ودوز بحالك، بلا ما تبقي تمشي عند هذاك مول الحانوت اللي فاتح جديد وتبقى تدوخو تما. راه هذاك سوقو خاوي، راه ما كيديرش معانا مزيان، راه كيزيد علينا في الكريدي، راه تينا راه تينا. خليونا من هذيك الهضرة الخاويه. بنادم الا راك معقول غادي تكون معقول في اي حاجة، الا راك مخرويد غادي تبقى مخرويد في اي وقت، والله حتى تبقى مخرويد، حيت انت مخرويد ما عمرك غادي تتبدل. انا ما فهمتش والله، قسما بالله ما فهمت هاد الناس، سبحان الله العظيم. يفتح واحد شي واحد اخر كيبغي يدور ليه، كيقول له هذاك راه سوقو خاوي، راه ماشي مزيان. علاش اخويا ما عجبكش بو الحال، سير بحالك. يمكن مشيتي عنده شي نهار طلبتو عليه شي حاجة ما بغاش يعطيها لك، وما بغاش يعطيها لك، واه من حقه ما يعطيها لك بزز ولا لا حول ولا قوة الا بالله، ما بغاش يعطيها لك. هذاك راه رزقو، رزقو، واش عارف بالله راه رزقو. نسولك الا مشيتي بغيتي دير شي مثلا، راه اكثرية ديال الناس كيكرهوا مول الحانوت غير على حساب الا مشى عنده قال له اعطيني مثلا شي تعبئة ولا شي حاجة ب5 درهم، قال حتى العشية ما بغاش يعطيها لك، واش بزز عليه ولا ماشي بزز؟ ما كتسالهالوش اصاحبي. راه هذيك 5 دراهم هو عارف شحال كيدي فيها ولا لا؟ كيدي فيها 30 فرانك، 30 فرانك، راك يبيع 1000 درهم عاد كيدي عاد 60 درهم ديال الربح في هذيك التعبئه. ديرها في راسك، الا باع لك 10 دراهم كيدي معاك 60 فرانك. الا عطى لك هذيك 5 دراهم، الا عطى لك هذيك 5 دراهم راه مشى له هذيك الربح كامل ديال 50 درهم. المهم وكثر، الا مشيتي للبنكه بغيتي تسلف ضروري كيديروا معاك الشروط وتزيد عاد الفلوس. الا مشيتي كتقدع، مشيتي غادي تقدع على سوبير ولا دخلتي المرجان ولا مشيتي هذيك market وزيد وزيد وزيد. المهم واش كتخلص en place؟ ايه كتخلص en place، كتحطهم تما en place. مول الحانوت الا ما عطاكش شي 5 دراهم ولا 10 دراهم كترد فيه العيب كامل، راه خايب، راه نوباله، راه ولد الحرام، راه لا. هذاك الشيء خويا خصك ما تقولوش. مول الحانوت خصو يتعامل، راه هو المعاملة ديالو الا كاينه مزيانه غادي يكون مزيان مع كلشي كيتعامل، ولا كاين الا شي نهار ما بغاش يعطي لك شي حاجة، الا ما بغاش يعطيك شي حاجة ما تبقاش تمشي تهضر فيه عند الناس، حيت انت اصلا هذاك اللي كيدير هذاك الشيء قسما بالله العظيم الا انت مخروي، اقسم يا كمين، اقسم بالله العظيم الا انت مخروي. حيت علاش؟ الناس اللي مزيانين كيخافوا الله ما كيهضرش في الناس، ما كيمشيش عند شي واحد اخر كيبقى يهضر في مول الحانوت راه ما بغاش، راه هو هذاك السوق خاوي وزيد وزيد. المهم هذاك الشيء اللي كنعيشوه انا راني كنشر معاكم، هذاك الشيء اللي كنعيشوه راني كنشر معاكم، هذاك الشيء راه كتشوفوه بعينكم. ما بغيتش شي واحد يبقى يهضر في موالين حوات راهم خايبين راهم خايبين راهم خايبين. الا خايبين اخويا ما تبقاش تصارف معاه، وهني راساتك وهني هذاك مول الحانوت حتى هو غادي يتهنى منك كاع. صافي اخوتي، المهم message خفيف وظريف هذا وياك، عاود خفيف وظريف. المهم ما بغيتش نكثر عليكم، هادشي اللي كاين. درت غير واحد ال message على هذوك المنافقين اللي كيجيو غير كيلقاو شي واحد فاتح الحانوت جديد كيديروا مع هذاك المعالقه، راه هذاك خايب، راه هذاك خايب، راه هذاك خايب. هذيك الهضرة خويا لو كان انا بعدا غادي نقطعها عليك، ما تعاود ليش هذاك الخبر. هذاك مول الحانوت سوق خاوي خليه بينه وبين الله، الا كيسرق بينه وبين الله. انت عاود الا ما عجبكش الحال لقيتو شفار ميك عليه، سير بدل شي حانوت اخر وهني راسك مزيان. عاود اصلا بنادم الا معقول غادي يتعامل معاك مزيان، كدي معاه الكريدي ولا هذاك الشيء، دير معاه liste carnet، ما تقولو شنو هزيت ولا ما هزيتش، يدير لك تما السميات، اي حاجة كتهزها يديرها لك تما، كيعطي لك السمية شنو هزيتي. ما تقول له شفار ما يقول لك شفار، وهني راسك وعيش مرتاح الا بغيتي المعقول. المهم المهم المهم. السلام عليكم، تهلاو اخوتي.